كي دوك نتكلموا عليه برك نهار كاش واحد او جا درك من الخارج وراه عنده السعله اللي راح نتكلم عليها، معليش ما يروحش للعائله اللي يكون عندهم بيبي تحت شهرين. هذا واش يدير؟ يعني عادي العائله الناس كبار بصح الاطفال اللي يكونوا ما عندهمش شهرين يعني ماشي متلقحين، السعال الديكي يكون خطير عليهم. يعني تنبيهها باسكو صارت حالات شايفتهم يقول لك راني نسعل عندي 20 يوم ماهوش مقلق لانه 20 يوم عندها حساسيه، لازم يشوفوا طبيب ويعالجوا. لا كوكلوش لازم يشوفوا طبيب ويعالجوا بيان سور. الوغ السعال الديكي سعله على جال اون بكتيري ماشي فيروس. لا بكتيري سي بورديتيلا بيرتوزيس. هذه السعال ديكي وعلاش صامت نقولوا له لا كوكلوش، السعال ديكي اون فرونسي نقولوا له شونت كوك سي اون تو. علاش الشغل صامته وعلاش؟ التشخيص ماشي ساهل او ديبي، مع الاول كي نمرضوا كيفاش نمرضوا نتعداو. الوغ السعال ديكي علاش راني قلت عليه معدي بزاف، سي اون مالادي تري كونتاجيوس طريقه سريعه ينتشر. نعطيكم نبره ابوبخي. مالاد اللي يكون عنده لا غريب راح يعدي او موين، يعني نهضروا على لي ستاتيستيك يعني احصائيات معموله. او موين يعدي شخصين. الكوفيد او موين يعدي 3 اشخاص. لا كوكلوش او موين يعدي 17 شخص. هكذا 17 شفتي شحال؟ فوالا باسكو سي تري كونتاجيو، بكتيريا يعني تعدي بسرعه بزاف. مع الاول الاعراض تاعها تشبه اعراض تاع اي غينوفارنجيت، سعال هكا خفيف، الانفيسيل، ممكن حمى بسيطه، يعني ماشي حوايج يقلقوا. وسوفون تكون كاينه اون كونجونكتيفيت، يعني انتبهوا نهار يكون عندك هكا اعراض تاع زكام خفيف وبصح يكون معاه كونجونكتيفيت التهاب تاع العين، هنا اون جينيرال تكون بكتيريا، ومن بينها البكتيريا تاع لا كوكلوش. بعد 10 ايام ابوبخي باش تظهر السعله، مع الاول اعراض هكا 10 ايام ابوبخي تظهر سعله. السعله مع الاول تكون سعله ناشفه صامته تشبه السعال تاع الحساسيه، ومن بعد نعطوا الفرق. سعله بعد اسبوع ابوبخي تولي السعله هذيك اللي نعرفوها تاع السعال الديكي. كيفاش جايه؟ هذاك الانسان يعني يتحكم الدراري والكبار يبدا يسعل. حنا اون جينيرال لو فينومون دو لاتو شنو هو؟ لاتو سي ان فينومين ريفلكس، نسعلو باش نخرجوا حاجه اللي راهي داخل ماشي مليحه، ميكروب ولا غبره ولا. دونك ندخلوا الهواء مليح ومن بعد نتنفسوا بسرعه باش اون اكسبولس باش نخرجوا ندفعوه ونخرجوه. السعال الديكي هذاك الانسان مسكين راهو دخل الهواء باش يسعل بصح ماهوش قادر يسعل، يقعد يدخل وهذيك الرده اللي ما عندوش. دونك هنا احتباس تنفس سي اون ابني، يحبس يتنفس. دايوغ في لافاز ديتا كي تشوف انسان الحق لهذه المرحله دير التشخيص بدون تحاليل. دونك النفس ما توليلوش مع الاخر وين يطلقها بهذاك الصوت اللي نقولوا له يشبه الصوت تاع الديك.